السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين مزيانين وعلى افضل الاحوال. اليوم نحضر معكم بغرير اولا بغرير، طبعا الوصفة اللي ناجحة 100% وكنحضروها بدقيق فينو. هنايا عندي كاس ديال فينو، عملت كاس ديال العنيبه كما قد الطحين ديال فينو قد الطحين ابيض. هنايا عندي الطحين ابيض رطب، عندي مغروفه ديال الخميره د العجينة، مغروفه ديال الملح، ومغروفه صغيرة ديال السكر، وعندي خميره ديال الحلوى صغيرة غير وحده. وكنحتاج 3 ديال الكيسان ديال الماء دافي، كنخلط جوج الولا مع بعضياتهم. ديك الساعة ملي كنشوف الخليط باقي ثقيل اولا خفاف، اذا كان خفيف صافي على حسب الطحين اللي كتكونوا مستعملينه، اذا كان ثقيل شوية كنزيدو كاس ثالث. كنستعمل.